جيل البايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل لك وتعنينا. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جيش المهدي وش حد لينا وينا، جيش المهدي وش حد لينا وينا. لك من اشوف الهيبة ونوره، وادلها التحية لو شفت صورة. لك من اشوف الهيبة ونوره، وادلها التحية لو شفت صورة. حقك من تشوف الدنق الهامة، هات الجيش ومي وبجه الدامة. حقك من تشوف الدنق الهامة، هات الجيش ومي وبجه الدامة. هم يرعبها لو فجر براكينه، هم يرعبها لو فجر براكينه. بايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل لك وتعنينا. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جيش المهدي وش حد لينا وينا، جيش المهدي وش حد لينا وينا. عبد ابو العرس لو شد مبتونه، مثل جون المسيح بشخص مجنونه. رعب ابو العرس لو شد بمتونه، مثل جون المسيح بشخص مجنونه. مو عجب المسيح تصلي بالكوفه، بالكوفه ذا راع الفضل على المنبر تشوفه. مو عجب المسيح تصلي بالكوفه، اذا راع الفضل على المنبر تشوفه. هيبه ومرجله وتاج الموالينا، هيبه ومرجله وتاج الموالينا. جينا نبايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل لك وتعنينا. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جيش المهدي وش حد لينا وينا، جيش المهدي وش حد لينا وينا. من ذاك الأسد هذا الشبل ناطق، صورة مصورة من محمد الصادق. من ذاك الأسد هذا الشبل ناطق، صورة مصورة من محمد الصادق. من ذاك الأسد هذا الشبل ناطق، صورة مصورة من محمد الصادق. لأن ذاك الصلاة سلمنا عوجية، بكل فخر قاتل البعثية. لأن ذاك الصلاة سلمنا عوجية، قال لك الفخر قاتل البعثية. قاتل والنعم من منهج ودينه، قاتل والنعم من منهج ودينه. بايعك يا ابن الصدر جينا. علما أن حقوق الطبع والتوزيع محفوظة لدى مؤسسة أسد العراق الإسلامية. المنتج المنفذ مهدي الفريدي. للموت اعتنينا نرفع الراية. جيش المهدي وش حد لينا وينا، جيش المهدي وش حد لينا وينا. أرض المقبرة يا هو اللي يطب ليه، والله قلوب ميت حاربت بيها، والله قلوب ميت حاربت بيها. أرض المقبرة يا هو اللي يطب ليه، والله قلوب ميت حاربت بيها. أرض المقبرة يا هو اللي يطب ليه، والله قلوب ميت حاربت بيها. مو عجب الزلم نامت ويا الموت، لكن انت عنا وبيد تابوت. الزلم نامت ويا الموت، لكن انت عنا وبيد تابوت. قول اليهود اخبار خلينا، قول اليهود اخبار خلينا. بايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل لك وتعنينا. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جيش المهدي وش حد لينا وينا، جيش المهدي وش حد لينا وينا. الإخراج والهندسة الصوتية خالد الحتشان. جيش المهدي وش حد لينا وينا.